يا رشدي يا رشدي عشان خاطري. طب اقف اسمعني يا ست، انت عايزه مني ايه تاني؟ والله العظيم تلاتة، اقسم لك بالله العظيم ان انا ما كنت اعرف اي حاجه عن الحوار ده. واديكي عرفتي، ممكن بقى تسيبيني في حالي وتروحي في حالك؟ مش هسيبك تمشي وانت متضايق كده. ما الضيقه اللي انا فيها دي انت السبب فيها. اقسم بالله انا ما عارف عقلي كان فين لما مشيت وراكي، واكنك يعني حد مهم المفروض اساعده، وفي الاخر طلعت وعلى ما يعلم بقى الا ربنا، اخ ضريب واخت حراميه. حراميه؟ تشكر يا ذوق. ياه وجعتك قوي. ما انت من الاول غلط راكبك من ساسك لراسك. لو كل واحد فينا اتزنق في قرشين راح سرقهم هنبقى كلنا حراميه، وفي الاخر اهو نبك ايه؟ نبك طلع على شونه. ما هو الغلط بيجر وراه الف غلط. وانت ايه يعني؟ ما بتغلطش؟ ملاك انت؟ طب انا غلطت عشان عملت حاجه غلط. انت بقى غلطت عشان ما عملتش. ولا نسيت الكلام اللي انت حكيته لي على مراتك؟ ما انت لو كنت وقفت لها اول مره زي الدكر واديتها على دماغها ما كانتش بقى تشترط فيك بالشكل ده. بس والله ايه اللي انا عملته؟ ولا بيحقك عليا؟ ما تزعلش مني، اقسم بالله انا ما اقصد. انت عارف ان انا مجنونه ودماغي هربانه مني، بس بجد انت دوست عليا جامد. استحمل بقى. ماشي يا بنت الاصول، هي كده خلصت خلاص؟ لا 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 والله ما خلصت، لسه بتبدا. احنا لسه قدامنا كتير قوي. انا شكلي حبيتك ولا ايه؟ انت عبيطه. هو انت مش واخد بالك ولا ايه؟ على فكره احنا عدى علينا حاجات ممكن ما تعديش على اتنين بقالهم سنين مع بعض. انا ما صدقت لقيت حد زيك. اقسم بالله انا عمري ما شفت في شهامتك ولا رجولتك ولا مجدعتك. انا مش هسيبك. انا اول مره احس ان انا مطمنه ومش خايفه كده. يا رب انا عملت ايه يا رب عشان اقف واحده مجنونه وهبله زي دي؟ يا بنتي انت شايفه انت بتقولي ايه في ظروف عامله ازاي؟ انت مستوعبه؟ اه مستوعبه وفاهمه. فاهمه ان احنا لسه قدامنا كتير قوي ولسه الدنيا هتبدا. طب خلينا بقى نرجع القاهره نرجع الحاجه اللي انت سرقتيها دي للناس قبل ما مصيبتك تكبر اكتر من كده. يلا يا ستي.